لما انت مخلفه قبل كده ما انت جايه تشتكي؟ لا لا انا بقول لك انا بكريه. بكريه. طب معلش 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 ما خدتش بالي. طيب بكريه ماشي. هو ده عمره قد ايه العيب؟ عنده 3 شهور. ماشي كويس. بس وزنه ما بيزيدش يا دكتوره. طب هو ما بيزيدش ليه؟ طب ما هو مش انت اللي ما بترضعيش عدل؟ ما انت تلاقيكي ما بترضعيش عدل. احنا قلنا 100 مره قبل كده ان العيال دي لما تعيط لازم تاكلوها. مش معقول ان انتوا تفضلي تلاقي قاعد عماله تلفي وعماله تطبخي وتروحي وتيجي وسلمي العيال. ما تقوليش لا علشان انتوا عمركم ما بتكلموا. انتوا ما بتعملوا، انتوا لازم تيجوا انتوا تبوظوا الدنيا وتيجوا بقى تحطوهم لنا هنا. مش انا بديله برضعه صناعي بعد الطبيعي، بعد كل مره برضعه من صدري بس بديله شويه ببرونه واحده بس مش عارفه يعني. استنى مفيش تليفون مهم ولازم اعمله. الو لا انتوا خلصتوا؟ لسه ما خلصتوش؟ طيب ماشي. انا قدامي دقيقتين وجاي على طول يعني. سلام. قولي بقى، قولي انت شايفه ورانا 30,000 شغلانه وشغلانه، مش انت بس اللي قدام، وبعدين في ناس كتير واقفه بره. من الاخر من الاخر في هو تعبان طول الليل على سدفه واحده رضاعي. اللي انت بتقوليه ده مش محتاج كشف، اللي انت بتقوليه ده رضاع. بقول لك ايه؟ يعني هو عندكم في الكليه عندكم كده ما تكشفوش على هنغلط بقى هنغلط. ما هو انتوا ما تقدروش تعملوا كده. هم الكلمتين اللي بتقولوهم. بقول لك ايه؟ اطلعي اللبن ده، هاتي اللبن ده من بره هناك وبعد كده تاني مره. انت لبنك وحش، انت لبنك ما اللبن ده يا بصوا انتوا ما فيش. هم الكلمتين اللي بتقوليهم اللي قبلك قالتهم واللي بعدك هتقول. احنا من الاخر عارفين اللي انا بقوله لك ده تعمليه وهو البيبي ده هيبقى كويس. مش عاجبك؟ في 30,000 دكتور غيرنا يا سيدي.